كبير هنا كان فاضي وبيقول لي الشاويوي بخصوص مهمة المنطقة الآمنة. شكرا جزيلا ليكي دكتور الشاويوي، دي كانت منفعة متبادلة، فأنا كنت عايز أزود من المكافآت مش أكتر، وأنا أعطتك لمعارض ملكي كده إنه خلقت لسرة ما كنتش أقدر أسدد التربة القاضية. بيقول لي في نفسه البنت دي بتعمل لكل كبيرة وصغيرة على السد وبتكمل شاويوي. تغير إن بسمتك دي أعطتك لمعارض زعيم تعتبر حاجة مستحيلة نظريا، بس عموما التأكيد دي كسرك الخاصة وأنا مش عايز أتطفل عليك، ولو حد سألني فأنا هتكتم عن الموضوع. بيشكر هالين وبيقول لها إنه ممتن وبتكمل شاويوي. انا اكتشفت كمان ان نظام العقل الفطن الموجود في طريقه هويتنا جوه خاصيه للتواصل، خلينا نضيف بعض كاصدقاء، ده هيسهل من تواصلنا. بيبتسم لين وبيقول لها تمام. فبتقول له الشاويوي نادي في سرك الدماغ الذكي عشان تستحضر الواجهه الاساسيه، وبالفعل بينده عليه فعله، وبالفعل بيظهر عده معلومات عنده زي اسمه ورقمه كطالب وعدد الأرصدة اللي كان 40 ونقط التبادل اللي عنده 800، واخيرا احصائياته. بتقول له الشاويوي ايه هو رقمك الطلابي؟ بيرد لين 20 12 35. ومجرد بيقول لها تبعت له طلب صداقه فبيقبله، وفي الوقت ده بينده تشين وبيقول كون اللي حصل على تصنيف اف في امتحان القبول، تعالوا للمدخل واصطفوا، اما الباقي اياكوا تقفوا زي التماثيل. افتحوا خرائط العقل الفطن وتحركوا ناحيه المضمار الرياضي المركزي، وفي اللحظه دي بياخد باله من لين والشاويوي وهم خارجين، فبيلف يمينه وشماله وبينده على الشاويوي بعدها، وبيطلب منها تروح عنده، وبالفعل تتحرك شاويوي عنده وبيفتح لنا الخريطه عشان يشوف مكان المضمار الرياضي، وبيقول في نفسه لو انطلقت من ساحه الفصول العامه هكون مضطر اعدي من الحوش. وبيبص بعدها على الشاويوي وبيقول في نفسه هو تشين شو نده عليها هي بالذات لانها اخذت التصنيف اس ولا اكتشف حاجه تانية، وبيتحرك ناحيه المضمار الرياضي بعدها وبيقول في نفسه عدد الاشخاص الموجودين بيزيد، بس هو مش احتفاء كل الناس دي مره واحده هيسبب دوشه ومشكله. وبتوصل شاويوي عنده ساعتها فبيقول لها انت بخير؟ فبتطمنه شاويوي وبتقول له انا ما قلتش حاجه ما ينفعش نقولها. وفجاه بيسمعوا حد بيزعق في الطلاب عشان يبعدوا عن الطريق ويتحركوا، وبنشوفه هو بيحرس ولد قصاده وبيقول للطلاب بخطب اتسموا زي فصولكم واياكم والتجمهر. بيتحرك الولد اللي كانوا بيحرسوا المنصه قصاده وبيبدا يتكلم في المايك مع الطلاب وبيقول لهم اهلا بيكم بقى يا الطلاب المستجدين، انا رئيس مجلس طلاب الاكاديميه. للاسف فصول المدير هيتاخر شويه بسبب ظروف طارئه، ولحد ما يوصل اسمحوا لي ارحب بيكم كلكم نيابه عن الاكاديميه. وفجاه بيبدا كل الطلاب في الصوره المفاجئ وبيبصوا كلهم قصادهم على الوحش المرعب اللي ظهر فجاه، وحتى لين بيبص بصدمه وبيقول في نفسه تنين، ده تنين حقيقي. وبيبدا التنين يصرخ فيهم بشكل مرعب، فبيقول لين في نفسه ده تنين اصيل من لحم ودم، انا جسمي اتجمد تماما ومش قادر اتحرك. وفي نفس الوقت كان الشاويوي بتترعش بخوف وبتقول في نفسها ده رعب كارثي بدائي، جسمي مش راضي يتحرك تماما. وفي اللحظه دي بينزل التنين على الارض ورا رئيس مجلس طلاب الاكاديميه، وبينزل راجل عجوز من عليه وبيقول لهم انا اسف يا جماعه كان في شويه حاجات محتاج اخلصها في طريقي وكنت خلاص مش هعرف الحقكم. وبنعرف ان العجوز ده هو مدير اكاديميه الفجر، فبيبص له رئيس مجلس الطلاب وبيقول له يا مدير انت مش شايف ان دخولك كان فيه استعراض زياده عن اللزوم ولا ايه؟ وبيرد المدير بخطب اللعنه استعراض اللي بتتكلم عنه، وانت فاكرني بركب على السحليه العملاقه دي عشان اتباهى بيها؟ انا جيت بسرعه على هنا والوقت كان ضيق، فانا مضطر اركب على الوحش ده عشان الحقكم. مين كان عارف انه اهيج في لحظه قبولنا من العالم ده؟ بل وجت في الجرعه كمان انه يلعب طلابي. وبيبص على التنين بغضب بعدها وبيقول له قرر اللي انت عملته مره تانيه وانا هسلخك عايش وهحولك لكنبه. فبيبص لينا على المدير بصدمه وبيقول في نفسه اذا ده المدير الشخص الوحيد اللي قادر انه يشوف موهبتي المعجزه الاكاديميه. بيقول له من المدير انا شفت نتائج امتحان القبول الفوق ده من المستجدين كفاءتهم كويسه فعلا. وفجاه بيبص ناحيه لين لدرجه ان لين بيلاحظ وبيتوتر، لكن المدير بيبدا في تقييم السوق بعدها عشان يوصل للكل وبيقول في العاده انا ببدا الكلام بالتعريف عن نفسي، لكن اظن ان اسمي مش هو الحاجه اللي شغلنا بالكم دلوقتي. انا عارف ان في كتير منكم تم دعوتهم هنا في ظروف مربكه بل ومزعجه، انتم متضايقين جدا مش كده؟ وبيبص ناحيه رئيس قسم القبول بعدها وبيكمل لو كنتم متضايقين يبقى منومالي ده كله بسبب قسم القبول، فهم بيختاروا اكتر وقت متاخر عشان يبعتوا فيه اشعارات القبول. انا هعمل قاعده جديده بعدين من هنا ورايح لازم يتم التجديد في وضح النهار، فتخويف الامينين في نص الليل مجرد نزيل شؤم. فبيضحك الطلاب على كلامه وبيقول لهم بعدها بجديه ماشي كفايه هزار، للاجابه على اعظم سؤال في بالكم احنا مين؟ وايه سبب وجودنا هنا؟ اسمعوا كويس يا ابناء العالم القديم، احنا مستعمرين. الكوكب ده معروف بكوكب نورما ومعروف كمان بالعالم الجديد، والهدف الوحيد للشيء اللي اسمه اكاديميه الفجر هو تنشئه نخبه طليعه المستعمرين، ونورما هي العالم الجديد، العالم اللي هنسفك الدم عشانه، دي الاراضي اللي هتفتحوها في الايام الجايه. وبيكمل بعدها حياتكم العاديه الممله خلصت في اللحظه اللي فتحتوا فيها رسائل قبولكم، فالمليون ده هيبرز شويه منكم وهيكونوا جنرالات عظام بيقودوا الجحافل وبيفتحوا افاق جديده، والباقيين هيكونوا سحراء عظام بيطوعوا قوانين السحر نفسها لارادتهم، وشويه منكم ممكن يطلعوا على عروش الحكم المطلق عشان يشرعوا قوانين الارض الجديده، القوه والمعرفه والسطوه بل وحتى الخلود. كل كنوز العالم الجديدة هتبقى بين ايديكم. واخيرا هعلن عن قاعدة جديدة جرت العادة على منع المستجدين منعتهم على انهم يخطوا للعالم الجديد، لكن بداية من الفوق بتاعكم ده هيتم منح الطلاب الثلاثة الاوائل في الامتحانات الشاملة للمستجدين حق الدخول المبكر للعالم الجديد. بيتصدم رئيس مجلس الطلاب وبيقول له يا مدير كده هنكون مدام حياة المستجدين في التعلقة، اتمنى انك تعدل رايك.
بيبص له المدير بطرف عينه بغضب، فبيرجع الولد بسرعه وبيقول له انا اتمديت. فبيقول المدير للطلاب كفايه كلام انصرفوا. وبيقول له رئيس مجلس الطلاب امرك يا سيدي. بيفكر لين في اللي حصل بعدها وبيقول في نفسه ردة فعل الرئيس كانت هادة شويه، هل في سبب كافي ورا القاعده الجديده دي؟ وبغض النظر فغايه القصوى دلوقتي يستنزف موارد الاكاديميه عشان ابقى اقوى. بس فجاه بيلاقي حد بينده عليه وبيقول له انت هناك يا شاولين استنى شويه. فبيبص ناحيه الصوت وبيقول بدهشه المعلم تشين. ايه المشكله؟ بيقول له تشين في العاده الاول في امتحان القبول بيبقى ممثل الفصل، ده غير ان شاوي رفضت الموضوع رفض قاطع. بيقول له لين وبعدين بيقول له تشين عشان كده المنصب راح ليك. اسمع كويس، فمنصب ممثل الفصل بيكون مع ارصده اضافيه وحصص زايده من الموارد وشويه امتيازات خاصه، والواحد عايز زيك يستغل الباقيين. الميزه دي هتبقى تقنا قبل بقى حرفي، فهمت؟ ده غير ان المنصب ده هيطرح لاعاده الانتخابات بعد الانتخابات الشامله ب3 شهور، وساعتها مش هيكون عندك اي فرصه للاحتفاظ بيه حتى لو كنت عايز. وبتوصل رساله لين ساعتها بانه تعيين من ناحيه المعلم تشين في منصب ممثل الفصل السابع من المستجدين، وبيشاور له تشين وبيمشي بعدها هو بيقول له ماشي دي كل حاجه، العالم فاطن هيبعت لك كتاب المستجدين بص عليه بنفسك. فبيقول لين في نفسه بدهشه امتيازات خاصه، وبيروح بعدها بمساكين الطلاب. ومجرد ما يدخل بيلاقي بنتها على البوابه وبتقول له الابواب بتقفل الساعه 7 بالليل وبتفتح مره ثانيه 6 الصبح، البيات بره بياخد من رصيدك، فهمت؟ يقول لها لين مفهوم. فبتبص البنت على بياناته وفجاه عيونها بتلمع ونبرتها بتتغير تماما وبتقول له هو انت ممثل فصل الفوق الجديد؟ ده شيء مذهل. بيتفاجئ لين وبيقول لها انا مجرد ممثل بالنيابه فلا تم اجباري على الموضوع. لكن البنت بتقوم وبتقول له بلطف سيبك من التواضع، مفيش حد عادي بيبقى ممثل الفصل، تعال معايا. فانا بصفتي زميلتك الكبيره هتولى شخصيه مرافقتك لاستلام افرادك واخيرا قطه. فبيقولين في نفسه بدهشه، يبدلت نبرتها في رمض عين وبتديله البنت اليونيفورم بعدها وبتقول له ده اليونيفورم بتاعك. فالالوان اتحددت حسب سنتك الدراسيه، فاحنا طلاب السنه الثانيه بنلبس ازرق وانتوا المستجدين بتلبسوا اخضر، وبتاخدوا الاوضه في السكن كمان وبتقول له دي اوضتك. سكن فردي حاصلين ممثل الفصل بالنيابه، فالمستجدين العاديين بيقسموا اوض مزدوجه زي ما انت عارف. فبينبهر لين وبيقول لها مزيل. بتديله بنت بطاقه هويه بعدها وبتقول له حظر التكوال والحاجات اللي بتشتريها وحضور الحصص كلها معتمد على بطاقه هويتك، اياك تضيعها. وبتلمس بعدها وبتقول له بالمناسبه انا تشانك تينج تينج، خلينا نضيف بعض كاصدقاء، ولو كنت محتاج حاجه في دراستك او سكنك كل اللي عليك انك تسال. فبيقول لها لين تمام شكرا ليكي جدا يا زميلتي الكبيره. وبتسلم تينج تينج عليه وبتقول له اتاكد من اختيار المقررات الدراسيه بذكاء يا سيد ممثل الفصل. فبيسلم مين عليها وبيقول لها ايوه اشوفك بعدين. وبيقول في نفسه من الواضح انها بدات تتملقني في اللحظه اللي سمعت فيها اني ممثل الفصل، وعلى الارجح ان ده له علاقه بالامتيازات الخاصه اللي تشين ذكرها. وواضح وضوح الشمس ان التسلسل الهرمي في الاكاديميه دي شديد القسوه، فكل حاجه مرهونه بالجداره والقوه. اما دلوقتي فانا محتاج اشوف موضوع جدولي الدراسي. وبيقول في نفسه افتح تغيير مقررات. فبتظهر قائمة فيها مقررات السمات الأساسية زي إتقان السيف الأساسي وفنون النصر الأساسية والقتال العزل الأساسي والرماية الأساسية، ومقررات السمات السنوية زي التهيئة الجسدية الأساسية والإدراك الأساسي والتوازن الأساسي والتركيز الأساسي والصلابة الأساسية والحركة الأساسية والصد الأساسي والمراقبة الأساسية. ده غير المقررات الإلزامية زي تاريخ العبن نورما واللغة المشتركة نورما وجغرافيا نورما. فبتصدم لين ساعتها وبيقول في نفسه دي كتيرة فعلا، الحصص الإلزامية ثابتة ولازم أختار مقرر قتالي أساسي واحد و3 مقررات للسمات السنوية. لكنه بيقول في نفسه بعدها تملك نفسك، المهمة كبيرة لكني عندي موهبة المعجزة الأكاديمية، سماتي المبدئية تعتبر نقطة ضعف قاتلة ولازم ارتقي بيهم كلهم بأقصى سرعة ممكنة. فالتعزيز الكامل لكفاءة التعلم بنسبة 100% من المعجزة الأكاديمية هو أعظم أفضلية عندي ومش هقدر أفرط فيها بكل تأكيد. وبعد تفكير بيقول في نفسه أنا هختار إتقان السيف الأساسي للقتال، كم السعي الاستيعابي والاستخدامات متنوعة، وكمان التأهيل الجسدية الأساسية هتزود من فرص نجاتي، بينما التأمل الأساسي هيزود من قوتي الذهنية وتركيزي. وبعد ما بيختار كل المقررات بيدوس على زر للتأكيد وبيقول في نفسه في المكان ده القوة هي كل حاجة. وتاني يوم في ساحات تدريب إتقان السيف الأساسي بنشوف لين وهو بيتدرب على استخدام السيف، وكالعادة نقطه بتزيد مع كل استخدام. فبيقول في نفسه نفس الحالة مع السيف القصير، فقوة قطع السيف الطويل بتنبع من الحصر مش من المعصومين، وبيبدأ ينشط الموهبة الكامنة للمعجزة الأكاديمية، وبتزيد فعالية التعلم بنسبة 100%، وبتزيد مع خبرة إتقان السيف كمان. فبيستمر لين في التدريب وبيقول في نفسه طالما اتقنت الأسس يبقى هقدر ألوح بسرعة أكبر. وبيزيد مستوى إتقان السيف الأساسي بعد شوية تدريب وبيوصل للمستوى الثالث، وبتزيد سمات القوة وبتكون 3 بدل 2. فبيقول في نفسه الموضوع أخد نص ساعة عشان أوصل للمستوى الثاني من المستوى الأول، وساعة عشان أوصل للمستوى الثالث. أنا بجمع المستويات بضعف سرعة الباقيين، فارتقاء مستويات المهارة بيعزز من السمات المبدئية. استراتيجيتي طلعت صح بالظبط، وفجأة بيقعد على الأرض التعب وبيقول أنا ما بقتش قادر على ده، دراعي على وشك إنه ينفصل من جسمي. فبتظهر المشرفة ساعتها وبتقول أساسا فوق ده أسوأ مما تخيلت، إزاي تجرؤوا على حضور حسيتي بالقدرة المثرية دي؟ اسمعوا كويس، طالما ما ارتقيتوش بمهارة إتقان السيف الأساسي للمستوى الثالث مفيش حد منكم هيسيب الفصل. والمشرفة دي هي المعلمة بديلة لإتقان السيف الأساسي تشينغنا، طالبة السنة الثالثة. ومجرد ما بتقول كده بيقول لها واحد من الطلاب أمرك يا سيدتي، وبيمسك واحد تاني له التدريب وهو بيعيط وبيقول
انا ما كنتش هختار ابكان الصيف لو كنت عارف. الست دي شيطانه رجيمه، وبتقول بنت تانية لزياده مستوى ابكان الصيف الاساسي من المستوى الاول للتاني لازم نراوها بسيوفنا من التوقف لمده 3 أو 4 ساعات. احنا مش خارقين، ازاي هنعمل ده؟ وفجاه بينده لينا على تشينج ده وبيقول لها مهارتي وصلت للمستوى الثالث زي المطلوب، وحسب جدولي حصه التامل الاساسي على وشك انها تبدا. هل تسمحي لي امشي بدري عشان نروح لحصتي بعد كده؟ فتبص له تشينج ناو بتقول له النهارده اليوم الاول للدراسه وفي الحصه الاولى وما فاتش غير اقل من ساعتين، وانت بتقول لي انك امتحنت مهاره كان الصف الاساسي لحد المستوى الثالث بالفعل، وانت بتستهزأ بيا ولا ايه؟ وبتقول له بعدها انت شاولي مش كده، الوقت محظوظ ده صاحب السمه الفرديه واللي طلع على اكتاف صحابه عشان يوصل للتصنيف اسفل امتحان القبول. لو عايز تكبر عن الحصه يبقى هتعزم مقبول على العيال. وبتقول في نفسها المستوى الثالث، هو فاكر ان دي المره الاولى اللي ضرب فيها المستجدين، فبيقول لها هيلين شاشه حالتي بتبين ده، ولو شك فيها شوفيها بنفسك. بتضحك شينج ده بتحدي وبتقول له بيانات، وفجاه بيوصل تهزيل لكل الطلاب بين المعلمه البديله تشينج انها طلبت تفعيل امتيازات التدريب المتقدمه، وبيتم تهيئ محاكي القتال الشامل، وبيطلب من الطلاب انهم يستعدوا. وفجاه بيبدا المكان يتغير حواليهم وبيتحول لساحه غريبه مليانه بالهياكل العظميه في كل مكان. وبتقول تشينج نا بدل ما ابص بيانات ملهاش لازمه فانا بفضل اشوف ده بنفس القتال الحقيقي. وبتوصل رساله ليه مكتوب فيها اهلا بيه في محاكي القتال الشامل. وبتقول تشينج نا دي ساحه التدريب العظمى في الاكاديميه، واتبنت باستنزاف كميه فلكيه من الموارد عن طريق تحريك شويه القوانين الحاليه لعالم نوربا. وبتقرب منه بعدها وبتقول له انت مش هتموت في المكان ده بجد، لكني بفكرك ان كل الاحاسيس الجسديه حقيقيه تماما، وتفعيل المحاكي ده بياخد كميه كبيره من نقط التبادل، فانا بدفع الكلي والنفيس عشانك المره دي. وفجاه بتبدا الهياكل العظميه تتحرك ناحيته. وبتقول له تشينج نا اسمع يا شاي، بما انك بتقول انك كان الصف الاساسي عندك وصل للمستوى الثالث يبقى اكد ده بنفسك في قتال حقيقي. وبتروح تقعد على كرسي مصنوع من العظام بعدها وبتكمل كود جنود الهياكل العظميه دي بيقرب كود في اعلان امتحان القبول، وطول ما انت قادر عن تطهير الزنزانه دي كازلك تمشي بدري، بل هديلك امتياز الانصراف بدري من هنا ورايح. وبتظهر رساله من النظام على مكتوب فيها البدايه في زنزانه كابو نوت الاحياء المهمه، اصمت لمده 40 دقيقه. أودي على 20 جندي من جنود الهيكل العظمية انجز واحدة من المهمتين عشان تطهر الزنزانة. فبيمسك لين السيف وبيبص على الهيكل العظمية وبيقول في نفسه بصدمة يا فتحت زنزانة زي دي بجد عشان تختبر مستوى طالب مستجد، البنت دي مختلة كليا بجد. لكنه بيرفع سيفه وبيقول في نفسه في طريقتين لتطهير المكان ده، المماطلة وكسب الوقت أو إبادتهم عن بكرة أبيهم. وبينطلق بعدها للهجوم على واحد من الهيكل العظمية وبيضربه أول ضربة لكنها مش بتخلص عليه، فبيهجم عليه الهجوم التاني وبيطير راسه. ساعتها بتظهر رسالة بأنه خلص على واحد من جنود الهيكل العظمية، وبيقول في نفسه لو صوبت نهاية نقط ضعفهم بشكل مباشر يبقى احتاج ضربتين في المتوسط عشان اوقع واحد منهم. 20 جندي من الهيكل العظمية معناهم 40 ضربة. وبتتفاجئ تشينج ده ساعتها وبتقول في نفسها هو الولد ده بيسعى على القتل بجد، انا كنت فاكره ان الرابع هيسيطر عليه وهيعتذر فورا وهيترجاني عشان اقفل الزنزانه. حركه رجله واستجمع قوته وسويها ضرباتها هيئته محكمه فعلا، حركته رشيقه وتقدير مظبوط. اللعنه ده بيتفوق باشواط على شويه الاغبياء اللي مش بيتكنوا غير التلويح الاعمى، وهيبقى الوحيد هو ان سماته المبدئيه مجرد حساله. بس فجأة بتقول في نفسها وهي مستمرة في متابعة معركته استنى ثانية، اوعى تقول انه سجل في مقرر اتقان السيف ومقرر التأمل عشان يرتب سماته الحصرية. للأسف ده حلم جميل لكن في اسم المادي له حدود مش هيقدر يتجاوزها، وتجميع 13 رتيب من الهيكل العظمية بسماته الحالية يعتبر معجزة بحد ذاتها. وبعد ما بيخلص لينا على الهيكل العظمي 13 فجأة بيهجم واحد عليه من ظهره من غير ما ياخد باله، فبتقول تشينج في نفسها ده كفاية، جه وقت عشان يواجه الحياة المرة، المفروض انك تبقى ولد مطيع. لكن يم بيفعل مهارة القطع العنيف ساعتها وبينطلق للهجوم على الهيكل العظمية مرة تانية وبيخلص على 3 منهم مرة تانية. فبتتصدم تشينج ناو وبتقول في نفسها القطع العنيف ازاي عنده مهارة زي دي، وبيستمر لين في القطع على باقي الهيكل العظمية واحد ورا التاني لحد ما بيخلص على 20 المطلوبين، وبيقوم يقف بعدها وهو بياخد نفسه بتعب وبيبص لتشينج ناو وبيقول لها شروطك ارهقتها. فبتقول تشينج في نفسها بصدمة ايه مشكلة الولد ده بكل تأكيد ما وصلش لتصنيف اسف امتحان القبول عن طريق الصدفة. وبنروح لمكتب رئيس مجلس طلاب الأكاديمية ساعتها وبنشوف واحدة بتسلم له ورق وبتقول له سيد الرئيس انا رتبت ملفات كل المستجدين اللي اخدوا تصنيف اس وتصنيف في امتحان القبول. فبيقول لها الرئيس برافو عليكي حطيها هنا خلاص. لكن البنت بتقول له في جدول مقررات لازم تشوفها يا سيدي. بيتفاجئ رئيس المجلس وبيقول لها في مشكله ولا حاجه؟ فبتقول له البنت اختيارات المقررات واحد من المستجدين عباره عن جيران بشكل واضح. خد بص على جدوله، المستجد ده اسمه شاولين وسجل في كل الحصص المتاحه بالمعنى الحرفي. فبتصدم رئيس المجلس وبيقول لها اعمل ايه؟ وفي عياده اكاديميه الفجر الساعه 12 و4 دقايق بنشوف تشينج ناو وهي بتقول بغضب انا ما تعمدتش اني اوصله للحاله دي، ازاي هعرف انك انت محتاج الولد ده؟ فانا كنت لسه في نص حصتي. بيقول لها رئيس مجلس الطلاب دي مش المره الاولى اللي تعملي فيها مستجد بالطريقه دي انا. فبتقول له تشينج ده هو انت عندك مشكله مع اسلوبي في التدريس يا كزم؟ بيتنهد رئيس مجلس الطلاب بقلت هنا وبيقول لها لا مش قصدي كده، الموضوع ما فيه انهم لسه منضمين للاكاديميه وما فيش داعي للتشدد ده كله. بتقول له تشينج ده لانهم طلاب جدد تحديدا فانا لازم اتعامل معاهم بصوره اكتر، الرأفه بيهم هي الاسوء الحقيقيه في حقهم. وبتبص على لين اللي كان فاقد الوعي على السرير ساعتها
وبيفضل رئيس مجلس الطلاب ساكت ومش بيرد عليها، وفجأة بيبدأ لين يتحرك وبيفتح عيونه، فبيقول له رئيس مجلس الطلاب بسرعة أخيرا زهقت. بيقوم لين يقعد وبيقول لهم هي دينا عيادة؟ بيرد رئيس مجلس الطلاب أيوة صح، عيادة الأكاديمية مجهزة بالكامل، فبعد ما تمشي من ساحات المحاكاة المجسمة مش بتسترجع الطاقة الجسدية والذهنية المستهلكة تلقائيا زي ما بيحصل وقت الخروج من زلزال عادية. وبيبتسم بعدها وبيقول له أنا سمعت إنك فقدت وعيك بسبب الإرهاق الشديد، أنت عامل إيه دلوقتي؟ بيقول له لين أنا أحسن لكن عضلاتي لسه بتوجعني شوية. فبيبتسم رئيس مجلس الطلاب وبيقول له ده كويس، هتتعافى بعد ما ترتاح شوية. وبيكمل بعدها طب تمام ممكن تخرجي أنا فأنا محتاج أتكلم مع الطالب شاولين لوحدنا. بتقول له تشين ناب تعال ها وأنا ليه المفروض أخرج، لكنها بتحضر على شفايفها بغضب بعدها وبتقول له ماشي أنا همشي، وتتحرك ناحية الباب فعلا. لكن قبل ما تخرج بتقول بغضب للين اسمع يا أنت أنا مش برجع في كلمتي أبدا، تمت الموافقة على إذن ماشي بدري لكن بلاش تلومني على عدم تحذيرك. فالأشخاص اللي بيجمعوا بين السحر والفنون القتالية مش بيوصلوا لنتيجة كويسة، أنت حر بقى دلوقتي وبتخرج بعدها وبتقفل الباب بغضب. فبيقول في نفسه الزبيرة الكبيرة دي شكلها زي أنثى تيركس اللي الكل تخيلها. وبيبدأ رئيس مجلس الطلاب في الكلام بعدها وبيقول له ودلوقتي خلينا ندخل في صلب الموضوع. هو انت ما قريتش دليل الطلب المستجد؟ فهو بيحذر بشكل صريح من عقد دورات مختلفة في وقت واحد، المبارزة، الحركة، والتايجيتسو ده هو النظام الجسدي، التأمل، التعويذ، والإدراك ده هو نظام السحر. الاثنين دول نظامين بيمثلوا مسارين نمو مختلفين تماما. الممارسة المزدوجة للسحر والفنون القتالية ليها مميزات في مرحلة البداية، فهي بتخليك قادر تتعامل مع مواقف قتالية متنوعة، لكن مع التعمق في الدراسة كل نظام هيتفرع على فروع ملهاش حصر ولا عدد. ومع السنة الثانية والثالثة فمسار السحر والقتال المزدوجة هيحتاجوا 3 أضعاف أو لحد 7 أضعاف الوقت والمجهود مقارنة بالباقيين. بيقولوا لين أيوة أنا عارف كده، فلو شبهنا التخصصات بالشجرة كل ما تقدمت كل ما زادت الأغصان واتفرعت بشكل أدق. الجمع بين السحر والفنون القتالية محتاج مجهود جبار بالفعل، لكني لسه عايز احاول. وبيقول في نفسه بفضل ميزه الباحث فنقدر اعمل ده بكل تاكيد. وبيكون لسه رئيس مجلس الطلاب هيعترض، لكن فجاه بيوصل له رساله من المدير، فبيتفاجئ وبينده على لين بعد ما بيشوفها وبيقول له ماشي يا شاولين، بما ان المدير وافق بالفعل على اختيارك للمواد فانا مش هجادل في الموضوع اكتر من كده، لكن جدولك محتاج تحسين وتعديل. هبقى اديلك الجدول الجديد بكره الصبح كحد اقصى، ارتاح كويس النهارده. وبيقوم يمشي بعدها، فبيقول له لين ماشي شكرا ليك ايها الرئيس. وبيقول في نفسه ازاي رسالة المدير وصلت في الوقت المثالي ده كأنه بيراهدني طول الوقت. هل ده بسبب موهبتي بالرد بتأسس ولا في سبب تاني؟ وبنروح بعد كده مكتب المدير وبنشوف حاجة بتكلمه بتقول له يا مدير ليه كل الزعل ده؟ وبتظهر بنت صغيرة ساعتها وبتكمل ايه اللي حصل؟ قول لي يمكن اقدر افرحك شوية. وبنعرف ساعتها ان البنت دي هي نظام التحكم المركزي لأكاديمية الفجر. فبيقول لها المدير من الواضح انك بقيتي مهووسة بثقافة انمي النجم الازرق مؤخرا. بتقول له نظام التحكم هما مش قالوا ان المظهر ده مشهور على النجم الازرق دلوقتي، ممكن ده يساعد في جذب عدد اكبر من الطلاب الجدد. لكن المدير بيقول لها بحزم انت رايحة المركزي للأكاديمية ومش مسموح للعدد قليل بس بانه تواصل معاكي، واظن اني مش محتاج افكرك بكل ده. بتقول له النظام فات اكتر من 100 سنة وانت لسه ممل زي ما انت، هي مش جودة الدفعة دي من الطلاب كويسة بما فيه الكفاية للوش المكشر ده في طالب بموهبة مزدوجة من رتبة اس، انت مش فرحان؟ بيقول لها المدير اجمالي نقط الخصائص للشخص العادي حوالي 10 نقط بشكل عام، معيار القبول في الأكاديمية هو اكتر من 20 نقطة، اما بالنسبة للولد اللي اسمه شاولين فقيمة خصائصه هي 9 نقط بس، وده معناه انه مجرد شخص عادي جدا. بتقول له النظام وايه المشكلة في ده؟ بيرد المدير مش ممكن اختيار انه يهب بعد الالتحاق الرسمي، بمعنى تاني كان من المستحيل تماما على شاولين انه ياخد خطاب القبول. بتقول له النظام ممكن يكون قسم القبول عمل غلطة، العثور على عبقري بالصدفة البحتة عبارة عن شيء رائع فعلا. لكن المدير بيلف وبيقول لها لكن هنا المشكلة لما رجعت الملفات دلوقتي لقيت ان مفيش اي سجل قبول لشاولين في النظام على الاطلاق. في الحلقة اللي فاتت شفنا لين بعد ما نفذ خطته مع شياو يوي وخلصوا على ملك الفيلان، وبالشكل ده كملوا المهمة التانية بنجاح. لكن لين فقد الوعي بعدها وكان فاكر انه بالشكل ده مش هينجح لانه ما قدرش يوصل للمنطقة الآمنة، لكنه نجح بتصنيف اس. واكتشف ساعتها ان شياو يوي شالته للمنطقة الآمنة بنفسها، وبعد ما رجعوا طلبت تتكلم معاه على انفراد وتملته انها مش هتتدخل في عصوره، بس طلبت منه يضيفوا بعض كاصدقاء. وبعد ما خلصوا ندى تشين عليها عشان يكلمها، وامر باقي الطلاب يتوجهوا للمجموع الرياضي مقابلة المدير. فتحرك ليلى هناك ووصلت شياو يوي عنده بعدها وتملته انها ما عملتش حاجة. وظهر رئيس مجلس الطلاب بعدها ورحب بالطلاب لحد ما المدير وصل وبدأ يعرفهم بالأكاديمية والعالم الجديد اللي هيتنقلوا له، وبلغهم إنه أول 3 أشخاص في الامتحان الشامل هتجيلهم فرصة لدخول العالم الجديد بدري، ولا تشين على لين بعدها وبلغوا إنه هيبقى ممثل الفصل السابع. فتحرك لين عشان ياخد أدواته ويشوف أوضته وبدأ يختار مقرراته الدراسية بعدها. وتاني يوم بدأ يتدرب في ساحة التدريب على السيف ووصل للمستوى الثالث. فطلب من تشينج نا يمشي بدري عشان يحضر درس التأمل، لكنها قررت حدا يصفي زنزانة علشان تتأكد من مستواه. واتصدمت ساعتها لما صفها لوحده فعلا، لكنه فقد الوعي بعدها. وراح رئيس
مجلس الطلاب علشان يزوروا في العيادة وحذروا لأن اختيار مسار السحر والقتال المزدوج هيحتاج أضعاف الوقت والمجهود، لكن لين صمم يكمل بالشكل ده وبرغم من موهبة لين الاستثنائية إلا أن النظام المركزي لاحظت إن المدير كان متضايق، فبلغها المدير إنه قلقان لأن إحصائيات لين بتأكد إنه شخص عادي جدا، وكمان ما فيش أي سجل على رسالة القبول اللي بعتت له، وبتبدأ حلقتنا النهارده وبنشوف المدير وهو بيكمل كلامه مع نظام التحكم المركزي وبيقول لها وصل عدد المسجلين في السنة دي 1360 شخص، لكن مفيش غير 1359 رسالة قبول بسجلات واضحة في الحاسوب المركزي، ومن ساعة تأسيس أكاديمية الفجر مفيش حاجة زي دي حصلت أبدا. بما إنك برنامج التحكم المركزي فمن المؤكد إنك عارفة اللي بيحصل. بتقول نظام التحكم يا حضرة المدير في 1360 رسالة قبول صدرت للطلاب الجدد السنة دي ومفيش أي غلطة في ده، فبيقول لها المدير إذا استخرجي رسالة قبول شاولين فورا عشان نشوفها، لكنها بتقول له رغم إني عايز أساعدك جدا إلا إنك ما عندكش صلاحية عشان تشوف الرسالة دي. بيتصدم المدير وبيقول لها بانفعال إيه دي مجرد رسالة قبول، وحتى أنا بصفتي مدير ما عنديش صلاحية عشان أشوفها. بتقول له نظام التحكم أيوة ده صحيح وأنا كمان مندهش زيك بالظبط برضه. بيسكت المدير للحظات وبيتنهد بعدها وبيقول لها مفهوم، هنقفل الموضوع ده هنا دلوقتي وباستخدام على صوت عندي ابدأي وعمل نص احتياطية وتشغيل كل رسائل قبول الطلاب الجدد بتوع السنة دي باستثناء الرسالة المقفولة بحماية خاصة. أظن إن دي مش هتكون مشكلة مش كده؟ بتقول له نظام التحكم أيوة طبعا من فضلك استنى لحظة. جاري التشفير وبعد لحظات بتقول له تم تشفير 1359 رسالة قبول متاحة لطلاب السنة دي ومن حق المدير واللي عندهم سلطة على بس إنهم يعرضوها ويعدلوها، أما الملف الوحيد الباقي والمحن بصلاحية خاصة فمش ممكن توفيره وهيحتفظ بحالة حماية الصلاحية القصوى الأصلية الخاصة بيه. وبتقول له بعدها هو أنت مش عايز الباقيين يعرفوا رسالة القبول المخفية دي تخص مين؟ وبيرد المدير أيوة فأنا هرجع للعالم الجديد بكرة وبعد ما امشي مش عايز أشخاص كتير غير إن منصورين يتدخلوا في تطور الطفل ده. أنا هسيب شؤون الأكاديمية بين إيدك، ابذلك وسارة جهدك واهتم بيها كويس. فبتقول له نظام التحكم عالم. وتاني يوم في الكافيتيريا بنشوف تينج تينج وهي قاعدة مع لين وبتقول له بصدمة مستحيل، هو أنت الولد اللي قولوا عليه بعد حصة واحدة بس امبارح؟ لدرجة إنك خلت رئيس مجلس الطلاب قلقان. بيقول لها لين أيوة وبيقول في نفسه هو الخبر انتشر بالسرعة دي؟ بتتنهد تينج تينج وبتقول له اعتبر نفسك حظك وحش فزميلتنا الأكبر تشينجنا مرهبة بجد. بيقول لها لين أيوة هي مخيفة فعلا. وبيكمل بعدها بالمناسبة يا زميلتي هل المعلمين بس اللي عندهم صلاحية فتح ساحات المحاكاة الهولوغرافية؟ وبترد تينج تينج لا هو انت لسه ما شفتش صلاحيات ممثل الفصل؟ صلاحيات ممثل الفصل بتشمل على سبيل المثال الانحصر الاطلاع على المعلومات الاساسيه لطلاب الفصل، صلاحيات اداره مجموعه الفصل، والموافقه على طلبات استخدام ساحات المحاكاه الهولوغرافيه لطلاب فصلهم، وفي نفس الوقت ممكن لممثل الفصل انه يقدم طلب لاستخدام ساحات المحاكاه لنفسه بشكل مباشر من غير ما يحتاج لموافقه حد. بيقول لها لين بتساؤل تقديم طلب، فبتساوي له تينج تينج في شاشه النظام وبتقول له هنا تحت علامه التبويب الخاصه لازم يكون في اختيار للتقديم قدم طلب وضع الطالب ساحات المحاكاه الهولوغرافيه، ومجرد ما عدا الاكاديميه ذكي يوافق ممكن تفتح مدخل الساحه. يقول لها لين شكرا يا زميلتي انا رايتها. فبتقول له تينج تينج لكنك مجرد طالب مستجد واحتمال كبير جدا ان طلبك يترفض. بس المفاجاه انه بيقول لها في نفس اللحظه ايه ده تمت الموافقه؟ بتتصدم تينج تينج لدرجه انها بتشرق وبتقول في نفسها موافقه فوريه؟ دي حاجه ما عملهاش غير ممثل فصلنا، ولما قدم طلبه ساعتها فضل منتظر 3 أسابيع كامله عشان تجي له الموافقه. مفيش معامله زي كده ابدا. وبتقول له بعدها عاده لما طلاب السنه الثانيه بيقدموا طلب لدخول ساحات المحاكاه بيستنوا 3 أسابيع كامله، ده غير ان فتحها مره واحده محتاج 500 نقطه تبادل كحد ادنى ومش بتستردهم غير بعد اجتياز الاختبار بنجاح، ولو فشلت في الاجتياز نقط المقايضه هتضيع على الفاضي. فبيقول في نفسه انا مش معايا غير 800 نقطه تبادل حاليا وما عنديش رفاهيه الفشل ولا مره واحده. لكنه بيفتكر كلام المدير ساعتها لما قال المراكز الثلاثه الاولى في الامتحان الشامل هي الصنعه مؤهله دخول العالم الجديد بدري، وبيفتكر كمان كلام تشيل لما قال له بعد الامتحان الشامل هيتم اعاده انتخاب ممثل الفصل وساعتها مش هتاخد الفرصه حتى لو كنت عايز. واخيرا بيفتكر تهديد وانجا لما قال له ايها الضعيف الهزيل استنى بس. فبيقول في نفسه اقوى طلاب في فصل التاسع هي شياو يويو بعدها وانج تالين، ومجرد ما يبقى ممثل الفصل مش هيديني فرصه ابدا لاستخدام ساحه المحاكاه مهما كانت الطريقه، فانا لازم ازود من قوتي قبل الاختبار وعشان كده بيقوم بسرعه. فبتقول له تينج تينج انت رايح للفصل؟ وبيرد لين ايوه سلام. فبتسلم تينج تينج عليه وبتقول مجتهد جدا زي المتوقع من شخص بقى ممثل الفصل المؤقت وفي قاعه اللياقه البدنيه. بنشوف طالب مستجد للفصل السابع اسمه ليانج زيوي بيقول بصدمه ايه بإحصائيات رسالة زي دي ومع ذلك تم اختياره كممثل مؤقت للفصل؟ هو مدرب فصلكم مجنون، دي حاجة ما تتصدقش. فبيضغط وانج على عزيز ده مهيب وهدب وبيقول ايه مشكلة تشين شوان؟ فأنا سألته وعرفت إن المدربين دول كلهم طلاب مستجدين فشلوا في السنة اللي فاتت، مجرد مبتدئ مش قادر يتنقل حتى للسنة الثانية. اختيار مناسب تماما لحتة رسالة زي شاولين. العين اللي اسمه شاولين ده لسه بيتدرب لوحده بعد الفصل. قد ايه ده عرض متظاهر. بيرمي الازازة على الأرض بهدب بعدها وبيكمل واللي اسمها شاو يوي كمان بتدور على الاستخفاف بيا. أنا هوريها قيمتها الحقيقية عاجلا أو آجلا. فبيقولوا يانج زيوي اخويا وانج ليه تستنى حد تقييم بعد 3 شهور لما ممكن يديله درس دلوقتي؟ بيستغرب وانج وبيكمل زيوي بشرط
انا عارف طلبة السنة التانية من قسم الانضباط كسر قوانين المدرسة بيدي خصم النقاط. ليه ما تعملش كده؟ وبالرابع ده هاندلين اللي كان بيدرب على تريد ميري وبيكسب نقط خبرة في اللياقة البدنية الأساسية لحد ما بيجمع 18 نقطة من أصل 100 عشان يوصل للمستوى التاني. وبيبص بعدها على الساعة وبيقول الساعة بتقرب من 7. وبيقول في نفسه الطريق السكن بيحتاج 10 دقايق مشي كده هوصل قبل حظر التجارة على طول. بالتدرب يومين بعد الفصل هقدر ارفع من اللياقة البدنية الأساسية للمستوى التاني الأسبوع الجاي. وبيروح يفتح الباب عشان يخرج بعدها ويرجع للسكن لكنه بيتصدم ساعتها لما بيلاقي الباب مش بيفتح. فبيقول في نفسه هو الباب اتقفل من بره. وبيحاول يفتح اكتر من مره بعدها لكن من غير اي فايده. وبيتاكد ساعتها انه اتحبس من بره. وبيقول في نفسه دول قفلوا الباب من غير ما يتاكدوا حتى اذا كان في حد جوه. ايه الاهمال ده؟ وبيضرب دماغه بعدها وبيقول الا انا مع هذا التجول قرب من الواضح اني مش هقدر انام هنا الليله دي. بس فجاه بيسمع صوت وراه وبيلاقي النور فصل كمان. فبيبص وراه بسرعه خوف وبيلاقي ان مفيش حاجه. فبيقول في نفسه خوف انا اتهديت لكن ده مجرد ميعاد قفل الانوار. بس ان واضح ان المدرسه دي مش فقيره ليه بيتعال كهرباء بالليل. وفي الوقت ده بنشوف عضو في قسم الانضباط في السنه الثانيه اسمه هانسين وهو بيتكلم مع عضو قسم الانضباط ورئيس السنه الثانيه اللي اسمه تشين يو في ساحه المدرسه. وبيقول تشين يو بصدمه انت تقصد ان في ممثل فصل مؤقت من الطلاب الجدد بيكسر القوانين وبيتجول بالليل كمان. فبيقول له هانسين الطالب ليانغ زيوي من الفصل السادس للسنه الاولى بلغني بده والخبر مؤكد تماما. ممثل فصل مؤقت من السنه الاولى بيكسر حظر التجار بشكل علني لازم نتعامل معاه بصرامه عشان يكون هبره لغيره. بيقول له تشين يو ايوه المدير الهيب ورئيس مجلس الطلاب ما عندهمش وقت للتفاهه دي. لازم على قسم الانضباط انه يفرض النظام من غير شك. وبما اني بتولى رئاسه الطلاب للسنه الاولى حاليا فانا مش هسمح باي تهاون في مسائل الانضباط بينهم. بيسقف هانسين ساعتها وبيقول له عندك حق يا اخويا. وبيبداوا يتحركوا لحد ما بيوصلوا ساحه التدريب. وبيقول هانسين انا هكره عشان اعمل دوره تفتيش. بيقول له تشين يو تمام. وبيبتسم هانسين بخبث ساعتها وبيقول في نفسه الولد اللي اسمه ليانغ زيوي مسؤول عن تجميع الادله على المخالفات وانا مسؤول عن التدخل لتطبيق القانون. فالولد ده بقى ممثل مؤقت للفصل مؤخرا ومن المؤكد انه معاه نقط تبادل كافيه. دي فرصتي الذهبيه عشان ابتزه. ويفتح باب ساحه التدريب بعدها وبيبدا يتلفت حواليه بصدمه اول ما بيدخل. وبيقول في نفسه هو فين؟ فبيقول له تشين يو ايه المشكله؟ وبيرد هانسين متوتر انا سمعت دوشه كنت فاكر ان في حد بيستخبى هنا. وفي الوقت ده كان لين مستخبي ورا الباب وبيكتب نفسه عشان ما حدش يكشفه. وبيفضل هانسين يدور عليه في كل مكان وهو على وشك انه يتجنن. وبيقول في نفسه غريبه ده مش معقول. فبيقول له تشين يو الباب كان مقفول من بره حالا وعشان كده مستحيل يكون في حد هناك جوه. اظن ممكن تكون اتوهمت بس مش اكتر. فبيضحك هانسين متوتر وبيقول له ايوه احتمال انا اكيد كنت بتخيل خلينا كمان دوريتنا. لكنه بيبص حواليه مره تانية بغضب. وفي اللحظه دي بيهرب تشين من ورا الباب بسرعه وبيخرج من ساحات التدريب وبيطلع يجري لحد ما بيستخبى ورا شجره وبيقف ياخد نفسه بتوتر وبيقول في نفسه يا ربي انا جيت بصعوبه فكنت على وشك اني اتكشف. وبيقول في نفسه محظور على الطلاب الجدد الخروج بالليل ولو اتكشفت فانا هخسر نقطي بكل تاكيد. الموضوع ما فيه ان كل الصدف دي مريبه فعلا. فانا اتحبست في ساحه التدريب فورا وجي بعدها رجاله قسم الانضباط عشان يشوف الباب في الوقت ده بالتحديد. هل في حد بيستهدفني ولا انا مبالغ في التفكير؟ وفجاه بيبص على السماء وبيقول في نفسه بصدمه القمر ده فيه قمرين. وبيكمل بصوت عالي المعلم قال الاكاديميه دي اتصممت بالكامل حسب عالم نورما. هل ده معناه ان العالم الجديد فيه قمرين؟ وبيبدا يمشي في المكان حواليه بعدها وهو بيقول في نفسه في الغالب مش هقدر ارجع لساحه التدريب مره تانية. المهم نستعجلها هي نلاقي مكان استخبى فيه طول الليل. بس فجاه هو ماشي بيسمع صوت انفاس غريبه وبيقف مكانه مصدوم وبيبص قصاده ساعتها وبيلاقي فيه تنين. فبيقول في نفسه بخوف ده التنين اللي كان في حفله الافتتاح. وفجاه بيقوم التنين يقف وبيفرد جناحاته الضخمه وهو بيبص له بعيونه المخيفه اللي بتنور في الضلمه. ومجرد ما ده بيحصل بيطلع لين يهرب بكل سرعته وبيبص وراه بعدها وبيقول في نفسه هو ما كانش ورايا مش كده مستحيل يكون قرر يتتبعني صح. انت بتهزر معايا انا مش عايز ابقى وجبه خفيفه للتنين ده. وفجاه بيشوف بيت غريب قصاده فبيجري عليه بسرعه وبيقول في نفسه مش مهم انا هروح استخبى جوه الاول. وبيفتح الباب ساعتها وبيبدا يتلفت حواليه وبيقول هل انت فاهمان دلوقتي؟ مستحيل ان التنين ده بيطاردني لحد هنا مش كده. وفجاه بيبص قصاده وبيتفاجئ من المنظر اللي بيشوفه وبيقول في نفسه هو ايه المكان ده؟ واول حاجه بتلفت انتباهه هو الكرومب المزروع هناك. فبيقول في نفسه بصدمه ايه الكرومب الضخم ده؟ ثواني هو ده كده لسه يعتبر كرومب حتى؟ وبيبص بعدها على الاشجار التانيه وبيكمل في نفسه الفاكهه دي بتتوهج كمان وريحتها حلوه هل هي صالحه للاكل؟ واخيرا بيبص على الفرخه اللي قصاده وبيقول والفرخه دي شكلها مليان ويفتح النفس. فجاه بقيت نفسي اكل فراخ مشويه لكن الفرخه بتبدا تصرخ اول ما بتشوفه وبتخرج نار من بقها للهجوم عليه كمان. فبيتفادى لين النار وبيقول في نفسه اللعنه هي الفرخه دي بتخرج نار بجد. وفجاه بيلاقيها بتنط عليه وبتحاول تعضه لكن في واحد بيظهر ساعتها وبيمسكها من رقبتها بسرعه وبيبص لين بعدها وبيقول له انت مين وراني فصل يعني تتفسح برا السكن بالليل وبتقتحم مكاني وعايز تسرق فرختي كمان. فبيقف لين يبص له بدهشه لحظات وبيقول له بعدها اعذرني بس انت مين؟ بيتضايق الراجل ساعتها وبيقول له انا سونج جون لانج وزير قسم الدعم اللوجستي يعني تقتحم منطقتي ومش عارف حتى انا ابقى مين. وكلمه سر حلقه النهارده
هي سونج، ما تنساش تكتبها في الكومنتات. يلا نكمل. وبيكمل بغضب: انت طالب مستجد مش كده؟ طلاب السنه الاولى السنه دي متهورين بجد، بيجروا على كسر حظر التجوال ومخالفه قوانين المدرسه بعد يومين بس من بدايه الدراسه. بقالوا كمان خوفت فرختي، ازاي ناوي تعوضني عن ده؟ بيقولوا لين: انا حقيقي اسف جدا، فانا اتلعبت وصلت هنا بالغلط اثناء ما كنت بستحب من التنين العملاق اللي بره، فانا ما كنتش اقصد ابدا ان انتهك قوانين المدرسه. ارجوك اسمع تفسيري. وبيبدا يحكي له عن الموضوع بدايه من لما لقى ساحه التدريب بتتقفل عليه من بره مع بدايه حظر التجوال، وبعدها رجاله قسم الانضباط وصلوا تفتيش المكان، فاستخبى ورا الباب لحد ما هرب منهم بسرعه، بس في النهايه قابل التنين في الطريق وطلع يهرب منه. بيقول له سونج التفكير: اذا ده اللي حصل، لكن ما تقلقش، السهلة الكبيرة دي مش هتهاجمك، ففي النهاية انت شكلك ضعيف جدا لدرجة انه يكلف نفسه عن الاهتمام بيك اصلا، فبياخد دين الطعنة في قلبه وبيقول في نفسه بصدمة: سهلية كبيرة؟ هو قال على التنين ده انه سهلية كبيرة حالا. وبيكمل سونج: اما بخصوص احتجازك جوه ساحة التدريب، دي مجرد خدعة مشهورة بيستخدمها العقاد دول بتوع قسم الانضباط. بيولين بصدمة: انت تقصد ان في حد بيحاول يوقعني بالعمد؟ بيرد سونج: نقط التبادل هي العملة الصعبة هنا، شراء المعدات، تفعيل ساحة المحاكاة، واستبدال الموارد النادرة من العالم الجديد، كل ده بيستهلك كمية كبيرة من نقط التبادل. وأوقات قسم الانضباط بيعشقوا ممارسة لعبة الإيقاع بالباقيين أكتر من أي حاجة تانية. أولا بيوقعوك عشان تكسر القوانين، وبعدها بيدخلوا تسوية الموضوع بشكل ودي معاك. والنقط الدراسية هي المفتاح دايما اللي بيحدد إذا كنت هتقدر تتنقل للمرحلة التانية وتدخل للعالم الجديد. أنت مش عايز نقطك تترسم مش كده؟ يبقى خليك ولد مطيع وسلب لهم كمية من نقط التبادل كغرامة. فبيولين في نفس الغضب: قد ايه دي اساليب دنيئه جدا، الشخص الوحيد اللي عندي مشكله معاه هو واندرلين، انا مش قادر اصدق انه اتامر مع اشخاص من قسم الانضباط. بيكمل سونج وهو بيبتسم ابتسامه ما تدلش على الخير: وعشان كده عزيزي المستجد انك تفضل بره طول الليل وتقتحم قسم اللوجستيات، كسر القاعدتين المدرسيتين دول هيكلفوك نقط كتير، ولا انت رايك ايه؟ وفجاه بيسمعوا صوتها بتاع الباب، فبيقول له سونج: من الواضح ان اعضاء قسم الانضباط مصممين بجد انهم يمسكوك، فهم عمرهم ما فتشوا قسم اللوجستيات قبل كده. اقول لك هنفتح الباب واسمع لهم بالدخول عشان تروح تاخد عقابك بكل ادب. لكن لين بيقول له: يا سمباي، انت قلت حاجات كتير دلوقتي وكشفت خدع قسم الانضباط، من المؤكد انك مش عايز تشوفني بس وانا بخلي نفسي وضحوكه مش كده؟ بيقول له سونج: ذكي، كلامي معاك مارش على الفاضي. هل بتعرف تطبخ يا ولد؟ يتصدم ليه من السؤال، وبيفتكر ساعتها فيديوهات الطبخ البسيطه اللي اتفرج عليها في حياته القديمه، وبيقول له باحراج: يعني ممكن شويه. وبيقول في نفسه: على الرغم من اني ما شفتش دروس الطبخ العابره اثناء ما كنت بتفرج على الفيديوهات وما جربتش بنفسي ابدا. بيقول له سونج: طالما انك بتقدر تطبخ فمعاييري مش عاليه، انا هساعدك في التعامل مع المجموعه اللي بره دي واضمن لك انك مش هتكسر نقطه واحده، لكن لازم تعمل لي معروف صغير. انا كان نفسي اكل فراخ من فتره كبيره. وبيمسك الفرخه اللي حكمت عليه ساعتها وبيقول له: استخدم دي عشان تعمل لي شويه. فبيشاور لينا على نفسه بصدمه وبيقول له: انا اللي المفروض اعمله؟ بيقول له سونج: انت محاصر هنا على اي حال، انا هديلك اختيار انت تختار بينهم، اما انك تفتح الباب وتخرج عشان تاخد عقابك وتكسر نقطك، او انك تفضل هنا وتعمل لي الفراخ وانا هظبط كل حاجه عشانك. بيقول له لين فورا: طب خلاص انا هعمل لك الفراخ. فبيقول له سونج التهديد: خلينا نوضح ده الاول، انت بتعمل ايه الفراخ من نفسك؟ انا ما برتكش على الاطلاق مش كده؟ بيقول له لين وهو بيبتسم لكنه بينهار من جواه: ايوه مفيش مشكله، الموضوع تطوعي تماما من ناحيتي. وبيقول في نفسه بعدها: انا حاسس باحساس مش كويس. بيسوي له سونج على اوضه وبيقول له: ماشي، استخبى في الاوضه الاول وما تعملش اي صوت، انا هتعامل مع المجموعه اللي بره دي. فبيقول له لين: فهمت، شكرا جزيلا ليك يا سمباي. وبيتحرك ناحيه الاوضه بسرعه، وفي نفس الوقت بيروح سونج يفتح الباب وهو ماسك الفرخه، ومجرد ما بيفتح بيقول: هو مش ده رئيس طلاب السنه الثانيه صاحب المناصب المتعدده ونجم قسم الانضباط الناشئ تشين يو؟ هو انت مش نايم في نص الليل وبتجيب رجالتك لقسم اللوجستيات بتاعي؟ انت جعان وبتحاول تاخد معاهم جنيه هنا ولا ايه؟ بيرفع تشين يو نضارته وبيقول له: اثناء دوريتنا لقينا الحيوان الاليف المحبوب بتاع المدير بيتصرف بشكل غريب، خوفنا يكون في حد بتاعها من مكانه وعمل حادثه، وعشان كده جينا مخصوص عشان نتحقق. بيبص على الفرخه اللي في ايد سونج بعدها وبيكمل بيتكلم عن الموضوع ده، وروزي سونج لسه بيلعب بالحاجه التافهه دي في وقت متاخر بالليل. بيبتسم سونج وبيقول له: اوه، طب هل اكتشفتوا سبب السلوك الغريب ده؟ تقعد تقول ان عندك وقت فراغ عشان تتدخل في شؤوني وانت مش عارف تتصرف كويس مع شؤونك الخاصه اصلا. فبيتعصب هانسين وبيقول له: قسم اللوجستيات موجود تحت سلطه الاكاديميه، وقسم الانضباط عنده الصلاحيه للقيام بدوريته وتفتيش اي مخالفات في كل انحاء الاكاديميه. احنا بنشتبه في وجود طالب مستجد بيظهر بره، وروزي سونج ما عندوش الحق في منع تفتيشنا. يقول له سونج بنفس الابتسامه المخيفه: انا بتكلم مع تشين يو، هل جه دورك للمقاطعه مجرد تبع وضيعه في قسم الانضباط؟ وبيكمل: انتوا ادرى بالاعضاء قسم الانضباط بيعملوا عادة في الخفاء، اذا اجوني مره تانية وهقدم تقرير تاديب مباشر للمدير بتهمه تعديكوا على قسم اللوجستيات. بيتعصب هانسين وبيكون لسه هيرد، لكن تشين يو بيوقف وبيقول له: سونج جون لانج، الحاجه الوحيده اللي انت شاطر فيها هو انك تتحامى في المدير عشان تضغط على الباقيين. مين في اكاديميه الفجر كلها مش عارف ان تقييم قوتك الشامله ما وصلش حتى للرتبه سي، لولا ان المدير عينك شخصيا ما كنتش هتبقى مؤهل لدخول السنه الثانيه بقوتك دي، حتى ناهيك عن انك تبقى وزير. مجرد موظف قوته مش لايق على منصبه. بلاش تستخدم قوانين المدرسه عشان تعلمنا ازاي نعمل شغل
بيصل لنا، وفي الوقت ده كلين بيتابع اللي بيحصل هو مستحبي وبيقول في نفسه اللي اسمه تشينيو ده شكله عدواني جدا ناحية السمباي سونج. أما بالنسبة للسمباي سونج فقوته ما وصلتش لرتبة سي حتى، ومع ذلك فهو وزير عين ومدير شخصيا. هو مين الراجل ده بالظبط؟ وبيكمل في نفسه هما مش هيشتبكوا مش كده؟ وفجأة بيضحك سونج وبيقول له تشينيو انت عارف اني هنا بفضل معارفي ومع ذلك لسه بتجرؤ على استفزازي؟ من الواضح انك مش بالذكاء اللي الناس بتقول عليه. وبينفعل هانسي مرة تانية وبيقول له يا وزير سونج، حتى لو كانت علاقتك بالمدير كويسة فانت ما ينفعش تتجاهل قوانين المدرسة بشكل علني. تفتيشات قسم الانضباط هي سلطة رسمية اديتها الأكاديمية ومالكش الحق في اعتراض انه. بس فجأة في نفس اللحظة بيوصل اتصال لتشينيو من رئيس مجلس الطلاب، فبيرد فورا وبيقول له رئيس المجلس العقل الذكي بلغني انك اتوجهت لقسم اللوجستيات عشان تفتشوا يا تشينيو. ارجع فورا وبالاستزعاج لوزير سونج. بيقول له تشينيو بانفعال ليه؟ احنا بنتاكد بس من وجود اي مخالفات. وبيقول في نفسه بغضب يعني بعد ما اخيرا لقيت فرصه لاستفزاز سونج جون لانج وصارت هربه. وبيرد هانسين على رئيس المجلس بانفعال بعدها وبيقول له ايوه ده حقيقي يا رئيس، ما ينفعش تكون منحاز بالشكل ده. وبيقول في نفسه افرض الطالب المستجد ده كان بيستخبى في قسم اللوجستيات في السر، انا لسه ما وصلتلوش، يبقى ازاي همشي دلوقتي؟ بس فجاه ملامح ونبره رئيس المجلس بتتحول وبيقول له اسمع كويس، المدير من الأكاديمية كلها مديونة لوزير سونج معروف كبير، وعشان كده مهما لوزير سونج عمل طالما مش بيمثل مصالح الجوهرية للأكاديمية يبقى ما فيش حق لأي حد بإنه يتدخل. فبيتعصب تشينيو وبيقول له اللعنة هنا هنمشي. يبص له بصدمة وبيقول له ايه هيكسب كده بكل بساطة. لكن تشينيو بيمشي من غير ما يرد، وفجأة بيقف وبيقول له خلي بالك من اللي ممكن يجي لك من وراك يا وزير سونج. لكن سونج بيبتسم بسكة وبيقول له انا هعيد لك الجملة خلي بالك انت من طعنه في ظهرك. وبيرجع سونج عند لين فبيقول له لين انا اسف لين ورطتك معايا النهارده ايها الوزير سونج. وبيقول في نفسه كانوا بيتكلموا بهدة كبيرة، هل الأكاديمية والمدير مديونين بمعروف للطالب ده فعلا؟ حتى سونج يجي على كتفه وبيقول له انت بتبالغ في التفكير، مفيش علاقة ليك بالموضوع ده، انا وهو ما اتفقناش ولا يوم من الايام. فهو كان عايز يفتش المكان ده بس عشان يضايقني في الهلب. وبيقول له بعدها يلا بينا روح اعمل الفراخ. فبيقول له لين حاضر. وبيقول في نفسه هو عاوز ياكل الفراخ للدرجة دي فعلا. وبيقول بعدها عشان بس اكون عارف انا مش ضامن ان الطعم يكون حلو. لكن سونج بيقول له ايوه ما تقلقش المهم انه يستوي. وبيبدا لين في تجهيز الفراخ وبيولع النار بعدها وبيبدا يسويها. وبيقعد قصاد النار وهو ماسك كوبايه فيها مشروب دافي وبيقول في نفسه دي مره الاولى اللي حاسس فيها براحه من ساعه ما اتكرك الاكاديميه دي. وبعد ساعتين بتظهر ريحه شهيه بتملى المكان، فبيبص لين على الفراخ وبيقول في نفسه دي مره الاولى نطبخ فيها والنتيجه شكلها ناجحه تماما على الاقل. مين عارف ممكن يكون عندي موهبه حقيقيه عشان ابقى طباخ. وبيبص سونج على الفراخ هو كمان وبيقول له مش وحش يا ولد شكله شهي جدا. وبيقطع حتى وبيديها له وهو بيقول له اتفضل دي ليك. فبياخدها وبيقول له طب وانت مش هتاكل يا وزير سونج؟ يرد سونج ازاي ممكن لزميل اكبر انه يسرق الاكل من حد اصغر منه؟ كل انت اللوم الاول فهي من حق الطباخ. فبيبتسم لين وبيقول له طب خلاص يبقى مش هتكلف رسميات، في الحقيقه انا لسه ما اتعشتش. وبياخد ما بعدها فبيقول له سونج ايه رايك؟ حاسس بيه؟ يرد لين باستمتاع ده لذيذ، اللحمه طري وما فيهوش ريحه زفره وفي نكهه حليبيه خفيفه، انا ما دوقتش كنك بالحلاوه دي قبل كده. لكن سونج بيقول له لا انا بسالك انت حاسس ايه دلوقتي؟ فبيكملين اكله بيقول له ايه جسمي انا اللي حاسس به. وفجاه مش بيقدر يكمل وبيمسك بطنه وهو بيقول في نفسه وجع انا حاسس كاني معدتي بتتحرق احشائي بتدوب. فبيقف سونج يتفرج عليه وبيقول له هل بيوجعك جامد يا صغير؟ هل حاسس باي حاجه تانية غير الوجع؟ اتحمل شويه ده كله هيخلص مجرد ما تتجاوز المرحله دي. فبيقول في نفسه مش هارب انك ما كنتش منه، العين ده عملها مصد في حاجه في الفرخه دي. وبيفضل نايم على الارض ومش بيقدر يتحرك بسبب الوجع. وبيقول في نفسه ده مؤلم جدا، الوجع بيتفق من خلال دم جسمي بالكامل كأن في نار مولعه جوايا، عذاب لا يطاق. لكني مع الالم ده حاسس بخوف غريبه ما حسيتهاش قبل كده ماشيه في عروقي. واثناء ده كان سونج ماسك ورقه مكتوب فيها السلاله دجاجه عجينه متزوجه بالتحديد رقم 3، الوزن 18 رطل، تقييم السلامه يحتوي التسلسل الجيني على عدة عوامل تنشيط كامنة، مادة غير سامة، واستهلاكها بيعزز القدرات البدنية الأساسية بشكل ملحوظ. الآثار الجانبية رد فعل رفض شديد خلال مرحلة التمشيط الكامن، الفوائد بعد الاستهلاك سيتم التأكيد بعد الاستيقاظ. فبيقول سونج حتى بعد أيام من التعجين لسه رد فعل الرفض قوي، لازم استمر في التحسين. وبيبص على لين اللي كان نايم على الأرض وعينيه غطا وبيقول أما بالنسبة للفوائد فأنا هستنى لحد ما يصحى عشان أتأكد منها. وكده تكون خلصت حلقة النهاردة.